صافي، حنا نشوفوا هاد البركة شحال فيها. نشوفوا هذا اذا كان قل من 60 كيلو كيكون فيه، كيكون كيدير 78 درهم. نشوفوا شحال فيه من كيلو هذا. اليوم نديرو صلاة على النبي. شوف هاي، شوف تما، شوف. 61. 78 در درهم. 61، 61. فين نديروها؟ راه فيها الثمن. 78. 78. يلا دير 4700 درهم. 4800 درهم. 4800 درهم. قرعتي هنا فين هو؟ قول لي شحال هذا وصل؟ 4800 درهم. 4797 درهم، قول 4800 درهم. واحد القرع كاين هنا، فين هو؟ حيدر، شوية صبر شوية. انا هذا راه مليح. واحد القرع كاين معنا هنا، فين هو؟ ايه. عطيك فين هو واحد القرع. السوق وشدوا كود. دابا شوف، دابا هذاك طلع بشي 4800 درهم ورقيق شوية. يلا دابا شوف الحساب، شوف. هذا هو فات 60 كيلو، داروا الحساب ديال 78 درهم. اما هو اذا كان قل من 60 كيلو كيديروه بشي 82 درهم. شوف هذا شحال فيهم كيلو، نشوفو. انا معاك. 52. الله يرضي عليك. قول يحسب الفلوس، قول يحسب الفلوس شحال هادشي. 52 كيلو، قل من 60. فاش تجي ياك قل من 60، 77 اكثر. دابا هذا بالعكس، اكثر من 60، 75. 4000. صافي اطلقوا نشوفوا. 54 كيلو. 54 كيلو، 4، 54 كيلو. 54 كيلو. 57. 4، 4. 54. كنبيعوا دابا. دابا راه خصك، دابا هذا خصك تفوت فوق، تفوت. احنا ما رقمناش، احنا حيت معروف هو صح. تفوت 60 باش تجيك 75 درهم الكيلو. هاي ديك دابا تفهمنا. شوفوا هذا فوق 65، فوق 60 كيلو. شو شو 150 كيلو. ها؟ 150 كيلو. هذا فوق. لك جيب هذاك، جيب هذاك راهو. لك هذا 58 تا هو. حيت خندوز عندك حيت. الله يرضي عليك حتى اللي هذا ما فيش هذاك العادة. حتى هذا خفيف. رشيد. شوف الميزان يا رشيد. 60 ونص، 60 ونص. سير. سير سير سير. سمعتي؟ النهار. صافي، ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. هذا بقى بشي 4500 درهم. صافي هذا طلقوا. هذا طلقوا دابا صافي. تمام، غدا ولا بعد غدا جي عندنا. صافي. فهمت كيفاش نعزلوك.